السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. خوتي كما وعدناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما بجديد. خوتنا جبنا لكم مفاجأة، خوتنا المفاجأة هذه انتم راكم راح تستفادوا منها. خوتنا bon راح نعرضوا عليكم le salon coquillage خوتنا من صنع محل أثاث ثقة 100%. خوتي الصالون كوكياج هذا زدنا لكم مع خوتنا table basse و table géante plus argenterie de coin. خوتنا تسمى le pack هذا فيه 4 pièces خوتي اللي راح يساعدكم واللي راكم رايحين تستفادوا. خوتنا السعر تاعو خوتي راح نقولها لكم في اخر la vidéo ان شاء الله. خوتنا راح نبداو نوصفوا لهم خويا اسلام les salons coquillage. salon coquillage بسم الله. salon coquillage خوتنا كيما راكم تلاحظوا فيه les pieds تاعو في ال hêtre، la carcasse تاعو en bois rouge خوتنا 100% كيما راكم تشوفوا. خوتي عندكم القاعدة تاعو D 30 خوتي، كاسيناو لكم ب la couleur تاع المخدة هذه اللي خرجت عليه تحفة ما شاء الله، وال tissu تاعو toujours imperméable Galaxy. خوتنا يحتوي على deux fauteuils كيما راكم تشوفوا. قرب خويا اسلام نشوفوا la finition. la finition خوتنا اثاث ثقة تحفة ما شاء الله. خوتي كيما راكم تشوفوا القاعدة تاعو ماهيش راح déranger ك تقعد à l'aise، يعني تحفة ما شاء الله. نروحوا لل trois places تاعو خوتنا. trois places تاعو كيما راكم تشوفوا خوتي كذا ومثلي. خوتنا عندكم tissu تاعو Galaxy toujours imperméable خوتنا على شكل تدريجي كيما راكم تشوفوا فيه. القاعدة تاعو مقسوم 3 pièces خوتنا، القاعدة تاعو fixe ماشي démontable خوتنا puisque matelas D 30 خوتي باش يحبط انساو. خوتنا عندكم فيه garantie وعندكم فيه خوتنا vente après-vente، اي حاجة في اثاث الثقة خوتنا راه كاين ال après-vente. خويا اسلام وين نروح؟ نروحوا خويا العزيز la table basse. la table basse خويا اسلام المعروفة الغنية عن التعريف الحمد لله، ومازال فيها le prix تاعها تواسي 3 ملايين و600 كيما راك تشوف. و salon coquillage راه معروف اخي عند محل اثاث ثقة يوصل 12 مليون و800. خويا اسلام عندكم la table basse هذه معاه خاوتنا مخدومة في ال hêtre خويا اسامة، في ال hêtre bien sûr خويا في ال hêtre، وعندكم فيها 3 pièces وكبيره 4 pièces خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها. وكاينه ملاحظة خاوتنا واحدة اخرى، ماشي غير هاد la table خاوتنا، جميع طابله في محل اثاث ثقة راح تكون في هاد le pack. خويا احنا رانا في خدمتكم 24 ساعة 24 ساعة. خويا اسلام وين نروحوا؟ نروحوا l'argenterie خويا. l'argenterie تفضلوا خاوتنا. l'argenterie خاوتنا السعر تاعها سابق تواسي 4 ملايين و200 معروفة خاوتنا هاد اثاث ثقة 4 مليون 200 خاوتنا en hêtre في ال A plus premier choix. خوتي عندكم فيها design تاعها بزاف شباب خوتنا، نحطو كيما رانا خاوتي نقعدو هنا. هذا كاين بزاف اللي يحسب les deux tiroirs وهما une porte خاوتي لداخل ترفد لك ما شاء الله كيما راكم تشوفوا خاوتنا. نزيدو نطلعو خاوتي نوصفوها لكم لداخل. هذا الشكل الخارجي تاعها ان شاء الله يكون عجبكم كيما عجبنا حنايا. نزيدو نوصفو لكم لداخل خاوتي. داخل خاوتنا فيها quatre étagères يعني ترفد ما شاء الله les services كدا تحفة très très bien finie. القاعدة تاعها خاوتنا multiplis كيما راكم تشوفوا، la couleur تاعها هبال بزاف شابه خاوتي، ان شاء الله تكون عجبتكم كيما عجبتنا حنا. خويا اسلام نزيدو لهم الهدايا اللي معاها ثاني، نروحوا معاهم les tables gigantes خويا. تفضل خويا العزيز، عندك les tables gigantes خاوتنا كيما راكم تشوفوا السعر تاعها 2 ملايين و200 خاوتي، يعني تحفة ما شاء الله كيما راكم تلاحظوا خاوتنا. خاوتنا هاد le pack كامل كيما راكم تشوفوا فيه table géante، فيه le salon coquillage، فيه les tables basses، وفيه l'argenterie de coin خاوتنا. هاد الشيء كاع 4 pièces خاوتي كيما راكم تشوفوا راهو pack promotion خاوتنا لمدة 10 jours خاوتنا كيما راكم تشوفوا خوتي، يعني كيما راكم تشوفوا لمدة 10 jours 10 ايام خوتي راهي في يدكم ان شاء الله تستفادوا كاع. السعر تاعو complet كيما راهو خوتنا 16 مليون 800 بالنقل والتركيب خوتي 58 ولاية خوتنا. و les couleurs على حسب الذوق تاعكم خوتي، les couleurs راهم في خدمتكم، يعني بزاف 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 les couleurs ان شاء الله يكونوا راح يعجبوكم خوتي، وعلى حسب الذوق تاعكم خوتنا. عاونونا غير ب les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتنا، ورانا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. كان معكم اسامة خوتي ويعطيكم الصحة بارك الله فيكم، ورافقني اخي اسلام اللي راه وراء الشاشة، ونشكركم بزاف ونشكر جميع انسان راهو واقف على المحل هذا خوتنا، وربي يحفظكم وهذا الشيء كاع من فضل الله عز وجل، ويعطيكم الصحة ويعطيكم الصحة. سلام.